يا صدام انت جت لك مجتمع بعضه يقدس وين اللي دمغه. شبلغ الساسة عن هذا الشعب جوعان، يجوز بمعجزة تبلغ الجسم يموت، بس هو الضمير يموت شي بلغه، بس هو الضمير يموت شي بلغه. أنا مو طائفي، مو طائفي، بس شاهد بصدام لأن بالقوة ياخذ كان توقيعي. أنا ابن الجنوب المضطهد عمرين، بس كان الحلو بصدام مو شيعي. منو بيه هسه الباقني وساكت، تعال اظلمني أنا القابل بذلك، لأن ظلم الغريب هون بس ذلة وهضيمة وعار ذات تنظلم من أهلك.